كيداز الماتش بهادي داز مزيان اخويا كيما شفتو كيما شفتو ضغطنا على الخصم وقدرنا نسجلوا جوج اهداف باقي الشطر الثاني في توسط ان شاء الله اللي غنقول للجمهور الودادي انه ان شاء الله غنجيبوا تعاون تما وغنتقاتلوا على اننا ندوزوا للدومي فينال ان شاء الله. كان دور جمهور ديال الوداد اليوم كان كبير وهو الصراحه ما يمكنش بزاف كتكون بعض المرات عيان كتسمع التصفيرات ديال الجمهور وكذا كتضغط كتولي واحد الوقيته الجمهور كيعاونك والحمد لله اللي كنشكرو بزاف. غايجيو لتونس بكثافه وحنا معاهم حتى حنا بكثافه كلشي ان شاء الله. الماتش داز ماتش زوين تنبغي ننقل اللاعبين وتنبغي نشكر الجمهور اللي جا حضر بكثافه شفتي ماشي ماتش فاسيل سورتو درنا واحد دو ماتش خايبين يمكن في البطوله مي بون هذه الكره وكنبغيو نشكروا الجمهور كما شي حضر بكثافه كل مقابله جيت ساندنا وان شاء الله ونسبيرون الهديه اللي نهديوهم ما ندوزوش على دور النصف في مقابله الريتورن. ماتش مختلف اليوم الوداد واش الاهميه ديال الماتش اللي خلات الوداد هبط الصوره ولا غاريدو تاثير غاريدو؟ احنا بالنسبه لنا انا رايي الشخصي ولا راي اللاعبين كنهضر على اللاعبين اي مدرب غادي يجي نعطيوه لو ماكسيموم بوسيبل دي فوا تو سي بعد نوبه الكره ما تيحالفكش ما تيحالفكش الحظ مي بون جانا مدرب كبير تا هو حنا مع بروفيسيونيل ان شاء الله كنتمناو نزيد نخدمو بروفيسيونيل مع اكثر من هكا. شكون الجمهور اللي غيمشي معاكم تونس بعد الكبيره؟ تنبغيو نشكروهم تنبغيو نقولوا لهم يجيو بكثافه ويحداو راسهم في الطريق. لي ماتش ايتي بيان ايتي بيان اون ايتي ديتيرميني بون اون ا جوي On a joué, on a montré à notre public qu'on est là. On est là par rapport à des défaites qu'on vient de faire au Botola. Donc, Inch'Allah, je sais qu'on va qualifier là-bas à Tunisie. Le public avait un impact aujourd'hui sur le jeu du Wydad. Toi-même, tu as vu comment on a produit notre jeu. Donc, c'est un nouveau style. Bon, on s'adapte toujours. Nous, on est des soldats. Inch'Allah, ça va aller. Avec Garrido, ça change un peu. Le Wydad est différent, il est mieux aujourd'hui. Nous, on est des soldats. On est des soldats de la guerre. S'il y a un général, on va suivre le général, le plan qu'il va lui faire. Nous, on est derrière lui. Tu vas marquer en Tunisie? Inch'Allah, Inch'Allah. Je sais qu'aujourd'hui, c'était un style que le coach a fait. J'étais remplaçant. On a trompé les vigilances de l'adversaire. Mais Inch'Allah, le match de retour, ça va aller. ديروا لايك وبارطاجيو الفيديو وما تنساوش ابوناو فلاشين وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل جديد ديال MFM سبور.